يحكى أن مزارعا وزوجته كانا يملكان في مزرعتهما دجاجة جميلة ذهبية اللون، وكانت هذه الدجاجة تضع كل يوم بيضة ذهبية يبيعانها ويسدا بها حاجتهما، إلى أن فكر هذا المزارع يوما بأن يذبح هذه الدجاجة لاستخراج ما يحويه بطنها من بيضات ذهبية يبيعها ويحصل من خلالها على الكثير من المال. أخبر المزارع زوجته بما ينويه، فحاولت نصحه بأن لا يفعل ذلك، إلا أنه لم يقبل. أعد المزارع السكين وشق بطن الدجاجة للحصول على البيضات الذهبية التي تخيلها، فلم يجد فيه إلا الأحشاء، فجلس وزوجته يبكيان، فقد خسرا بسبب الطمع دجاجتهما الذهبية التي كانت مصدر رزقهم اليومي.